Salut les amis, j'espère que vous allez bien. معكم عماد زنيتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. الا كنت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لك مرحبا بك. تابع القناه ديال عماد زنيتي، الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش يوصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على لا كونفيونس ديالكم، على لي كومونتير الزوينه ديالكم. اي تبغي نقول لكم سي غراس ا فو انني انا ديجا مكمل وديجا تنقلب على شي الحوايج اللي غادي يفيدوكم في حياتكم ان شاء الله. غادي نبداو على بركه الله. واحد الدرس مهم بزاف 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 ديال اليوم، فهمتي؟ اللي هما لا بريبوزيسيون ولا لي بريبوزيسيون. لا بريبوزيسيون اللي هي حروف الجر ولا حرف الجر. لي بريبوزيسيون حروف الجر. حروف الجر مهمين بزاف في اللغه الفرنسيه. علاش؟ حيت بهم تنكملوا الجمله، بهم تنربطوا فقره مع فقره، بهم تنعبروا. فهمتوني؟ فهمتوش؟ بهم الكلمات ديال الجر ولا حروف الجر عندهم واحد العلاقه مهمه بزاف. انا شديتهم، شنو درت لهم؟ صنفتهم بدي كاتيجوري، باغ دي كاتيجوري. صنفتهم حسب بحال تنقولوا اصناف. كل صنف حطيته بوحدو باش تجيكم سهله، توليو تعرفوا هذه فوقاش نديروها، هذه فوقاش نديروها، هذه فوقاش نديروها، وهذه فوقاش نديروها، باش ان شاء الله توليو تعرفوا تعبروا بهم في لا كومونيكاسيون، تعرفوا تعبروا بهم اوسي الا كنتو باغيين تكتبوا شي حاجه. الوغ ركزوا معايا ان شاء الله وغادي تستافدوا باذن الله في هذه الحلقه ديال اليوم. الوغ اول حاجه قسمت لكم هي علاقه بالمكان. علاقه بالمكان فاش نهضروا على بغينا نخدموا لي بريبوزيسيون عندهم علاقه باش بالمكان. شنو تنخدموا؟ كاينين افيك اكسون، كاين دو، كاين شي، كاين بور، كاين اون. Par exemple, تنقول لك je vais à l'école, je vais à l'école. أنا ذاهب إلى المدرسة. Je vais à l'école. Alors شتو à l'école. هنا عندها علاقة باش بالمكان، حيت ليكول مكان. تنقول لك je viens de l'école. شوفوا هاد دو عندها علاقة باش بليكول. أنا أتيت، أنا آت من المدرسة. Je viens de l'école عندها علاقة بالمكان. قلت لك je vais chez mes parents. Je vais chez mes parents. Je vais chez mes parents. أنا ذاهب عند أبوي. Je vais chez mes parents. Alors chez هي عند. فهمتوا؟ هذه إلى. Je pars pour Fès. Je pars pour Fès. Pour Fès. هنا أنا ذاهب، ولا هنا je pars أنا بحال ذاهب، بحال الفيرب aller. أنا ذاهب إلى فاس. إلى هنا pour ما تتعنيش لأجل، هنا تتعني إلى فاس. Je suis en classe. Je suis en classe. أنا في القسم. هذه en هي في. alors عقلوا لي راتكم ستة. Je vais à l'école. Je viens de l'école. Je vais chez mes parents. Je pars pour Fès. Je suis en classe. هادو ce sont quelques propositions qui ont en relation avec le lieu. هادو بعد حروف الجر اللي عندهم علاقة باش بالمكان. غادي نشوفوا علاقة بالزمن. غادي نشوفوا بعد حروف الجر اللي عندهم علاقة بالزمن. كاين افيك اكسون، كاين دوبوي. كاين افيك اكسون و دوبوي. هي في، دوبوي هي منذ. هنا قبيله الى هي هي الى. شتا انت هنا شوفوا فاش تبدلات من الزمن المكان. شوفوا هنا ولات هي في، هنا كانت الى. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ تنقول لك je me lève à 8h. je me lève à 8h. استيقظ مع الثامنة. فهمتوا؟ je travaille depuis le matin. je travaille depuis le matin. أشتغل منذ الصباح. أشتغل منذ الصباح. alors هي في، هنا عندها علاقة بالزمان. depuis هي منذ. je me lève à 8h. je travaille depuis le matin. هنا غادي نشوفوا عندها علاقة بالوسيلة. عندها علاقة بالوسيلة. الوسيلة هي واحد بحال تنقولوا شي حاجة، عندها علاقة بشي وسيلة ديال النقل، شي وسيلة ديال الكتابة، شي وسيلة ديال شي حاجة. عندنا تتولي على، تتولي باء، تتولي باء. فهمتوا؟ ركزوا معايا. مثلا مهدي فيان ا فيلو. مهدي فيان ا فيلو. مهدي فيان ا فيلو. مهدي أتى بالفيلو، هي الدراجة الهوائية. Je viens en autobus. Je viens en autobus. أنا أتيت ولا أنا آت باش بأوتوبيس هي الحافلة. هنا je viens à bicyclette. Je viens à bicyclette. دابا هنا قلت أنا آت في، هنا أنا آت على الدراجة الهوائية. شفتوها أو هنا تبدل، هنا المعنى ديالها بي، هنا على. واش فهمتوا؟ تتبدل سا ديبون لا سيتياسيون ديالها في لا فراز، و سا ديبون لو فيرب اللي يجي قبل منها. ولا واش فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ ركزوا على هاد الحوايج اللي عطيتكم السر. هنا عندها علاقة بالهدف. لي بريبوزيسيون كي اون ريلاسيون افيك لو بوت. كاين
بوغ عندها يا اما تنقولوا لها لي ولا بوغ لاجلي، يا اما تتبدل يا اما لي ولا لاجلي. تنقول لك جو ترافاي بوغ ريوسير، جو ترافاي بوغ ريوسير. اعمل ولا اشتغل لاجل النجاح ولا اشتغل لانجح. واش فهمتوا؟ اشتغل لانجح. جو ترافاي بوغ ريوسير. عقلوا عليها. هنا علاقه بالسبب. علاقه بالسبب. شنو هو السبب؟ السبب هو تنقولوا شي سبب ما، لا كوز ولا كوز باللغه الفرنسيه. مثلا شنو تنقولوا جو سوي تري فاتيغ دو ترافاي، جو سوي تري فاتيغ دو ترافاي، جو سوي تري فاتيغ دو ترافاي. انا جد تعبان بالعمل. ولا نقدر نقول لك جو سوي كونطون دو توا، جو سوي كونطون دو توا. انا فرح منك. je ne sors pas à cause de confinement. je ne sors pas à cause de confinement. انا لا اخرج بسبب كونفينمون اللي هو الحجر الصحي. الوغ عقلوا عليهم نعطيكم السر. شفتوا هادو هما لي بريبوزيسيون انا قسمتهم لكم على حساب المكان، على حساب الزمان، وعلى حساب الوسيله، وعلى حساب الهدف، وعلى حساب السبب. غادي نعاودوهم. اللي قلنا علاقه بالمكان je vais à l'école، je viens de l'école، je vais chez mes parents، je pars pour Fès، je suis en classe. هذيك لافراز الاولى اعتبرناها هي إلى. دو اعتبرناها من. شي اعتبرناها عند. بوغ هنا اعتبرناها إلى. أون اعتبرناها في. ألوغ حيت هنا عندهم علاقة باش بالمكان. غادي نشوفوا اللي عندهم علاقة بالزمان. جو مو ليف أ 8h، جو مو ليف أ 8h. هنا اعتبرناها في. أستيقظ في 8 صباحا. Je travaille depuis le matin. Je travaille depuis le matin. أشتغل منذ الصباح. Depuis هي منذ. Après عندنا مهدي vient à vélo. مهدي vient à vélo. مهدي أتى باش بالدراجة الهوائية ب. Je viens en autobus. Je viens en autobus. فهمتي؟ هنا اعتبرناها في ب حتى هي. Je viens à bicyclette. Je viens à bicyclette. اعتبرناها هنا عاوتاني على ماشي بيك بحال الاولى. فهمتوا؟ ابيسيكليت. انا جيت على الدراجه الهوائيه. هنا اللي عندها علاقه بالهدف اللي هو لو بوت اون فرونسي. شفنا جو ترافاي بور ريوسير. جو ترافاي بور ريوسير. انا اعمل لانجح. ابري شفنا بور لا كوز هو Je suis très fatigué de travail. Je suis très fatigué de travail. أنا جد تعبان من العمل. ولا منا هذيك دو اعتبرناها منا. Je suis content de toi. أنا فرح منك. دو هي من. Je ne sors pas à cause de confinement. هنا اعتبرناها ب. alors عقلوا على دي زانفورماسيون، عقلوا على لي بريبوزيسيون حيت مهمين بزاف غادي يفيدوكم au niveau de l'écriture، au niveau de la communication et au niveau aussi de la compréhension de n'importe quel texte ان شاء الله. كان معكم عماد زنيتي، الامل اللقاء بكم في فيديوهات جايه. تنقول لكم السلام عليكم.